السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم أهم استعمالات الحلبة، مجربة ومضمونة إن شاء الله بنتائج ممتازة إن شاء الله. أهم استعمال للحلبة: التهاب الحلق، لوزتين، السعال، الجاف. إن شاء الله تمد نتائج مبهرة وسريعة في نفس الوقت. هنا عندي حلبة مطحونة، هنا عندي بذور الحلبة. نروحوا طريقة الاستعمال. نبداو نغلي مشروب الحلبة للسعال الجاف. هنا عندي ملعقة من مطحون الحلبة وملعقة من بذور الحلبة. نضعهم في نصف لتر ماء يغليو دقيقة، ونخليوهم ربع ساعة. نصفيو جيدا الخليط المشروب تاعنا. نشربو كل ساعة ملعقة كبيرة من مغلي الحلبة. هذا للسعال الجاف ويمد نتائج مبهرة. الوصفة مجربة وتمد نتائج إن شاء الله. نروحوا لاستعمال خارجي اللوزتين والحلق. قبل ما نبدأ طريقة الاستعمال، اشتركولي أحبابي في القناة، اعملولي إعجاب للفيديو فضلا وليس أمرا. نروحوا طريقة الاستعمال. عندنا هنا ملعقة مطحون حلبة، نوضعه في كاس ماء يغلي لمدة دقيقة. نخليوه يستحلب 20 دقيقة. نصفيو مغلي مطحون الحلبة جيدا. نستعملوه عدة مرات في اليوم، مضمضة وغرغرة. في كل مرة نحتفظ بجرعة في الفم لمدة دقيقة، بعدين نرميوها. مغلي الحلبة للسعال يصلح حتى الأطفال الصغار. نمدولهم ربع ملاعق صغيرة في اليوم بعيدة عن الوجبات، تمد نتائج مبهرة. جربوهم إن شاء الله تلقاو راحة كبيرة. اشتركولي في القناة، إعجاب للفيديو باش يوصلكم جديد اللي نحطو تاع الوصفات كامل. إن شاء الله تستفادوا وترتاحوا يا رب. شكرا على المتابعة.